ها امير شنو اليوم العشاء؟ والله يا اخوي خير من الله العشاء ثاني جعفر. يقولون ما صيدون مشيتوا ما صيدون. هذا شنو مثل وجه طارق؟ هذا الله يرحمه. طارق هذا مو بس العشاء هذا بيطلع الفتيش هذا باكر لعبة النية نيتهم لعبة ما وش هالنار وش هالنار الحلوة؟ اي والله يا اخوي هاي احلى وجاهه. هذا امتحان استاذ علي هذا باكر العشاء هذا شنو هذا بار هذا صيد من هذا البار صيد علوان. امير هذا شنو؟ شوية برهان زمانها رحيم. رجل من قال لك اديك شفات الدويش هسه اديك ابوك الصيد. خير ببركة طربش يا سامي وينك يا سامي؟ طربش تعالوا شوف يا سامي. والله اخبار بس وركبت شو سامي؟ يا رحمتك يا اخي يا رحمتك يلا شوف الماشو